السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. فيديو صغير وفيديو بسيط جبت لكم فيه فكرة بسيطة حبيت نشاركها معاكم، لعل وعسى راح تفيدكم كما فادتني، ولا بالك انتم تاني تعرفوها. يعني هذه حاجة معروفة برك حبيت نشاركها معاكم. قلت بالك كاين اخوات معايا هكذا في القناة ما يعرفوش هاد العفسة، بالك كاين اللي تربي مازالها صغيرة ما تعرفش كيما انا حتى وراوها لي وفادتني بزاف. سي بور صح حبيت نوريها لكم. جبت لكم هاد زوج مكونات اللي هما زيت زيتون وسكري غلاس، سكر مسحوق ناعم، ماشي سكر نورمال، لازم هذا سكري غلاس ناعم. هاد زوج مكونات حبيباتي كي تخلطوهم راح يمد لكم واحد الخليط يا البنات، واش نقول لكم، مفيد بزاف للسعله تاع دراري صغار. شوفوا سوا كيكونوا مرض ويسعلوا بزاف، سوا كيبراو ما يكونوش مرض بصح تحكم فيهم هذيك السعله ما تحبش تروح. كيما صرا لها لبنتي انا ما كانتش مريضه ولا كانت نورمال، برك كانت حكمتها واحد السعله من داك تسعل سورتو في الليل، يحكموها واحد لي كريس تاع السعال. هي ما ترقد وانا ما نرقد باسكو تقعد تسعل هكذاك، ما نقدرش نرقد. وممكن نمد لها زيت زيتون وحدها ما تحبس لهاش هذيك السعله. دواوات ما نحبش نخلط لها بزاف دواء، سورتو كيما قلت لكم ماهيش مريضه حاجه غراف ولا بصح وشنو هذيك السعله كتر من تاع الكبير. من بعد ملي وراو لي هاد الخلطه قلت نسيها ما بيد بمكونات طبيعيه يعني ما تضرش، قلت نسيها ونشوفوا النتيجه. فريمون عبالكم ابهرتني كيما يقولوا. غير مديت لها مغرف من هاد الخليط في الليل، سيتها لها في الليل 4 تاع الصباح، حكمتها كريس تاع السعله، مديت لها مغرف سي بون ما زادتش كامل سعلت، رقدت كملت رقدها حتى الصباح. هنايا كيفاش نخلطوا هاد الخليط؟ يعني ساهل، نشدو هكذا شويه سكري غلاس نحطوه في علبه، من الافضل تكون تاع زجاج. انا برك عندي هذه صغيره تاع بلاستيك وريت لكم فيها، من الاحسن تكون تاع زجاج. من بعد نخلطوا لها الزيت، كيما هنا انا درت مغرف سكري غلاس، ديروا له هكذاك حوالي 3 مغارف تاع الزيت، هذه كميه قليله ماشي بزاف، باسكو ماشي مليح تخدموه وتخلوه هكذاك يبات. خدموه غير قسمه تحتاجو، وكي تمدوا للطفل مدوا له غير بالمغرف ما تكترولوش، باسكو لو كان تكترولو منه حاشاكم يتقيا يردو، باسكو هذا الخليط هذا هو شغل هو ديجا يخليه يتقيا ويخرج له كامل هذوك لي غلاغ اللي يكونوا في صدرو. ان توكا اذا تقيا سي با غراف، مليح ديجا كي يتقيا حاشاك، باسكو هي يخرج كامل هذوك لي غلاغ، يخرج له كامل لي غلاغ اللي يكونوا في صدرو ويكونوا مبوشيينو. شوفوا مدولو هكذا مغرف صغيره با بلوس. لو كان تكترولو كيما قلت لكم يتقيا بلا سبه، بصح من بهاد المغرف اذا تقيا معليش قلت لكم هكذا كيتكالما ويريح، باسكو يخرج كامل واش كاين في صدرو ويحبس له سعله ضربه واحده. يعني كاين بزاف اخوات اللي يعرفوا هاد الوصفه، على بالي انا ماما كانت ديرها لخوتي كي كانوا صغار، نشفى لهم كي كانوا يترباو كانت ديرها لهم وكانت تفيدهم بزاف. سي بور سا راني نديرها دوكا لبنتي، ولا غير البنات فادتني بزاف ونحات عليا غبينه، سورتو كيما تلقاوش واش ديروا، كي ديروا كلش تمدوا لها زيت زيتون تمدوا لها العسل، ما تحبش تنحى لها هذيك السعله. بصح هاد الوصفه قلت لكم نحات عليا غبينه، ولا ترقد الليل كومبلي الاز، ترقد كالم. سورتو دوكا مع اللي راهي تخرج في دروس شحال جوها واعرين، كل مره كيفاش مره تطلع لها الحمى مره تحكمها السعله، ما نتوقعش كامل واش يقدر يجيها كل مره كيفاش. الحمد لله بشفى عليها ان شاء الله وبشفى على جميع واحد مريض. ان شاء الله الفكره هذه تكون فادتكم، واللي تعرفها معليش راني فكرتكم فيها. ان شاء الله تسيوها نتوما تاني وتفيدكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله حبيباتي. تهلاو في روحكم، باي باي.